عاملين ايه يا ابطال؟ يا رب تكونوا بخير كده. طبعا في ناس كتير بتواجه مشاكل في ان هم بيدخلوا تريد والسعر يفضل يتذبذب كتير جدا جدا عند منطقه الانتري بتاعتهم، وبالتالي ده بيخليك دايما متوتر، بيخليك دايما تفكر هل انا صح هل انا غلط، طب السعر هيتحرك للهدف بتاعي ولا السعر هيطلع يضرب لي الستوب، وبينتهي بيك الامر الى ان انت تقفل الصفقه لان انت مش بتكون عارف السعر هيروح فين اثناء الكونسوليديشن اللي حاصل في التريد بتاعك. وبالتالي ده بكل بساطه هيخليني اتكلم عن السيلفر بوليت استراتيجي. وعشان اتكلم عن السيلفر بوليت لازم اجاوب على الاربع اسئله دول. رقم واحد، ايه هي استراتيجيه السيلفر بوليت؟ رقم اتنين، ايه هي شروط دخول الصفقه؟ رقم ثلاثة، بتعتمد على ايه السيلفر بوليت؟ رقم أربعة، ايه التوقيت بتاع السيلفر بوليت؟ طبعا في الفيديو ده انا هتكلم باستفاضه وهوريك امثله على الشرط، وفي نفس التوقيت انا هوريك اكسكيوشن لايف على الماركت، ومنها تقدر تبني ثقه في الاستراتيجي وفي حركه السوق. طيب ايه هي استراتيجيه السيلفر بوليت؟ بكل بساطه استراتيجيه السيلفر بوليت هي عباره عن استراتيجي قايمه على الوقت. طالما انا هنا بتكلم عن التوقيت فلازم تفهم ان في التوقيت ده دايما الماركت بيتحرك بشكل قوي، بيتحرك بشكل عنيف، وبالتالي ده هيشيل من جواك كل الخوف وكل عوامل التردد اللي انت بتحس بيها اثناء وجودك في الماركت. لذلك السيلفر بوليت هو عباره عن تايم ويندو. التايم ويندو ده انت تقدر تستفاد منه في دخول صفقه لان الماركت بيتحرك فيه بشكل سريع، وبالتالي الماركت بيديك فيدباك بشكل سريع سواء كنت اون سايد مع الماركت او كنت اوف سايد، فالسعر هيطلع يضرب لك ستوب. طيب نيجي للسؤال الثاني، ايه هي شروط دخول الصفقه بتاعه السيلفر بوليت؟ بكل بساطه شروط دخول الصفقه ان انا ادخل الانتري بتاعتي داخل التايم ويندو او داخل التوقيت بتاع السيلفر بوليت. دي الشروط. الاقي الجاب دي تكون مع التحيز بتاعي بس كده؟ لا، لازم الجاب دي تكون في التايم ويندو اللي انا عارف فيه ان الماركت هيتحرك بشكل سريع. لذلك اي جاب هتتكون خارج نطاق التايم ويندو اللي انا بتكلم عنه حتى لو مع التحيز بتاعي انا مش بدخل الماركت تماما. طيب نيجي لسؤال رقم 3، بتعتمد على ايه السيلفر بوليت؟ بكل بساطه السيلفر بوليت بتعتمد على حاجتين. رقم واحد، ان انا اشوف بريك اوف ستراكشر، ناتج البريك اوف ستراكشر ده يتكون عندي الجاب دي تكون في التوقيت بتاعي، لذلك انا عندي صفقه. يا اما اشوف ليكويديتي سويب ومن بعديها اشوف فير فاليو جاب مع التحيز بتاعي وادخل الصفقه. لا انا مش فاهم الحته دي. طيب بكل بساطه لو انا التحيز بتاعي برش بستنى السعر يكسر قاع، اول ما السعر يكسر القاع ده وانا التحيز بتاعي سلبي، لو شفت فير فاليو جاب داخل التوقيت بتاعي للسيلفر بوليت انا بدخل الصفقه. يا اما لو انا التحيز بتاعي برش او سلبي استنى السعر يصعد للاعلى يعمل ليكويديتي سويب لاي قمه، ومن بعدها اشوف السعر بيعمل ديسبيسمنت، من الديسبيسمنت ده يتكون عندي فير فاليو جاب. الفير فاليو جاب دي تكون سلبيه مع التحيز بتاعي، ولكن لازم تكون داخل التايم ويندو بتاع السيلفر بوليت، وبالتالي الجاب دي هتكون هي الانتري بتاعتي. اتوقع كده الموضوع ابتدى يبقى اسهل شويه. طبعا الفيديو ده انت هتحتاج تسمعه اكتر من مره لان المعلومات اللي هتتقال فيه كتير جدا جدا جدا، خصوصا لما انا هنزل التريد بتاعتي في اخر الفيديو هتلاقيني اعمل لك اختبار وهستنى منك تجاوب عليه، وبناء على الاجابات اللي هتجيني في الكومنتس لو لقيت ناس كتير مش فاهمه اكيد هعمل فيديو تاني او جزء تاني عشان الناس تبتدي تفهم اكتر الاستراتيجيه دي بتطبق ازاي وازاي تطبقها بشكل فعال على الماركت لايف، لان انا متفاهم ان اغلب مشاكل الناس دايما بتكون على اللايف ماركت. وبالتالي انا كده خلصت السؤال رقم 3، هتكلم عن رقم 4. السؤال رقم 4 بيقول ايه التوقيت بتاع السيلفر بوليت؟ بكل بساطه توقيت السيلفر بوليت انا عندي 3 توقيتات. اول توقيت بخصوص جلسه لندن بيكون من الساعه 3 ل 4 صباحا بتوقيت نيويورك. ثاني توقيت بخصوص جلسه نيويورك بيكون من الساعه 10 صباحا للساعه 11 صباحا بتوقيت نيويورك. ثالث توقيت بخصوص نيويورك بي ام سيشن وده بيكون من الساعه 2 مساء للساعه 3 مساء بتوقيت نيويورك. طيب انا هتكلم دلوقتي عن التوقيت عشان اكيد في ناس بتسال في دماغها هو ايه توقيت نيويورك ده. بكل بساطه التوقيت اللي موجود عندي هنا لو تاخد بالك هتلاقي مكتوب عندي الساعه 2 28 41 ثانيه بي ام يو تي سي -4. طيب ليه التوقيت عندي بالشكل ده؟ بكل بساطه لان لو فتحت تريدنج فيو ودوست على التوقيت اللي موجود هنا هتظهر لك قائمه. القائمه دي فيها التوقيتات العالميه بالكامل. بكل بساطه هتدور على نيويورك يو تي سي -4 وهتدوس عليها هتلاقي التوقيت ظهر لك بالشكل اللي انت شايفه ده. لذلك اي توقيت انا اتكلمت عنه هيكون بالتوقيت اللي مكتوب عندك هنا في الشرط، وبالتالي الفايده من التوقيت ده هو ان احنا كلنا نستخدم نفس المواعيد دي. طيب ليه؟ لان انا مثلا كواحد عايش في مصر التوقيت ده عندي في مصر بيكون الساعه 3:30 مساء. لو حد بيتابعني عايش في العراق التوقيت هيكون عنده مختلف. لو حد بيتابعني عايش في الكويت التوقيت هيكون عنده مختلف. لو حد بيتابعني في السعوديه التوقيت بتاعه هيكون مختلف. لذلك انا ما اعرفش التوقيت في بلدك وقتها هيكون كام. لذلك عشان نوحد كل المواعيد دي بدل ما انا اقول 3:30 في مصر الساعه 4:30 في السعوديه، لا احنا مش هنعمل كده.
احنا بكل بساطه هندوس على الخانه اللي موجوده هنا في تريدنج فيو، نختار نيويورك يو تي سي ماينس 4، وبالتالي الثلاث توقيتات بتوع السيلفر بوليت هيتم تطبيقهم من خلال المواعيد اللي هتظهر لك هنا في الشرط. اتوقع كده موضوع الوقت بقي كلير، لذلك خليني اروح على السلايد اللي بعديها. طيب ده الذهب على فريم اليومي. طبعا في ناس كتير بتسال انت هتورينا ليه الكلام ده على الذهب، انت بتتداول على الناسداك. بكل بساطه لان اي استراتيجيه او اي شيء انا بتكلم عنه في ناس مش عارفه ان اللي انا بشرحه او الشيء اللي انا بعلمه بخصوص الماركت والاسواق العالميه بالكامل بينطبق عليها نفس الشيء. السي ار تي بتشتغل على النفط، بتشتغل على الذهب، بتشتغل على الناسداك، بتشتغل على الدي اكس واي، بتشتغل على جميع ازواج العملات، وهكذا السيلفر بوليت. لذلك انا هديك مثال حي على الذهب، ولكن التريد اللي انا واخدها اوريدي اللي انت هتشوفها في اخر الفيديو هي انا واخدها على الناسداك، لان انا مش بتريد غير الناسداك، وبالتالي ده الشيء اللي خلاني اتكلم عن الذهب في الفيديو ده. طبعا لو تاخد بالك زي ما انت شايف اوريدي الذهب ماشي في حركه بيرش. طبعا لو شفت السعر في الشمعة اللي موجودة هنا هو اوريدي اغلق تحت القاع اللي موجود هنا بالشكل اللي انت شايفه ده، وده اللي يديني اكسبكتيشن ان السعر هيهبط للاسفل. دي اسهل طريقة تقدر تحدد بيها التحيز في حالة ان انت كنت ما حضرتش فيديو السيولة او فيديو التحيز اليومي. طبعا الفيديوهات دي انا شارح فيها بالتفصيل كل شيء عن السيولة والتحيز اليومي، ولكن انا بفهمك بس كفكرة عامة. طول ما السعر اغلق تحت القاع اللي موجود هنا والقاع اللي موجود هنا بجسم، ده يديني انديكيشن ان الشمعة اللي هشوفها اللي جاية او في اليوم اللي بعده هتكون شمعة سلبية. طيب الشمعة اليومية دي لو هتكون سلبية هتنزل باستهداف ايه وليه؟ بكل بساطة الشمعة دي هتنزل استهدافا للقاع اللي موجود هنا. ليه؟ بكل بساطة لأن في ناس كتير شارية في الحركة الصاعدة اللي موجودة هنا، والستوب لوس بتاعهم أكيد موجود تحت القاع اللي موجود هنا والقاع اللي موجود هنا. لذلك القاع اللي موجود هنا تم ضربه في الشمعة اللي موجودة هنا. لذلك وات از نيكست هيكون القاع اللي موجود هنا من حيث الدرو اون ليكويديتي، وبناء على الإغلاق السلبي اللي حصل هنا بالجسم بالشكل اللي انت شايفه ده. طيب لو نزلت على فريم الخمس دقائق بكل بساطة اللي انت شايفه قدامك ده هو توقيت السيلفر بوليت زي ما انت شايف الساعة 3 صباحا لحد الساعة 4 صباحا بتوقيت نيويورك. طبعا أنا هنا هتكلم عن التكنيكالز أو عن الحاجات الفنية اللي عملها الماركت أثناء جلسة لندن. زي ما أنت شايف أنا عندي هنا الساعة 3 الساعة 4 السعر ماشي في حركة داون موف. لو تاخد بالك السعر كان سايب لي جاب سلبية موجودة هنا أثناء توقيت السيلفر بوليت. لذلك الجاب اللي موجودة هنا لو تاخد بالك هي جاب سلبية، السعر تفاعل معاها، وزي ما أنت شايف حركة الماركت كانت حركة فلويد أو حركة سايلة ما فيهاش اي كونسوليديشن. لذلك خليني اسالك سؤال، هل الجاب اللي اتكونت هنا كانت مع التحيز بتاعك ولا عكس التحيز بتاعك؟ لا، كانت مع التحيز بتاعك. طيب هو التحيز بتاعك كان ايه؟ كان تحيز سلبي باستهداف القاع او السلسيد اللي موجود هنا. القاع ده هو اوريدي القاع اليومي اللي موجود هنا زي ما انت شايف كده بالشكل اللي انت شايفه ده. لذلك الجاب اللي موجوده هنا هي دي كانت الانتري بوينت اللي انت كنت هتدخل منها التريد وات ايفر. طبعا الاستهداف لان انا مش عايز اتكلم عن استهداف معين، ولكن المينيمم بالنسبه لي عشان انا افتح تريد هو 30 نقطه. ده اقل شيء انا اقدر افتح عشانه صفقه. مش بفتح صفقه عشان 20 نقطه، مش بفتح صفقه عشان 10 نقط، المينيمم بتاعي 30. وطبعا ده شيء هيساعدك جدا انك تبني ثقه في حركه الماركت، لان بكل بساطه انا ما اعرفش اللي بيشاهدني او اللي بيتابعني هل هو عنده الاكسبيرينس الكافيه ان هو يفتح تريد من هنا من الجاب اللي موجوده هنا ويسيبها للقاع اليومي لحد نهايه اليوم، لان بنفس الطريقه انت كده بتتريد الديلي رينج بالكامل من فريم الخمس دقائق. لذلك لو انت واحد بيجنر او لسه بتبدا عشان تبني الثقه، فاقل حاجه واسهل حاجه يقدر يتحركها السعر هي ال 30 نقطه. طبعا احنا كبشر مختلفين، في ناس ممكن تفتح الصفقه عشان 10 نقط بس. هل الموضوع ده غلط؟ لا، الموضوع ده صحيح 100%، ولكن المفروض تبقى مع الوقت فهمك لحركه السعر بيزيد، وبالتبعيه ثقتك في الماركت بتزيد، وبالتبعيه استهدافك لحركه الماركت كمان بيكبر. طبعا هوريك شكل ال 30 نقطه ده عامل ازاي، الستوب لوس بيكون فين. ولكن في ناس ممكن تسال دلوقتي حاليا هو ليه انا مش ممكن ادخل من الجاب اللي موجوده هنا؟ مش في جاب متكونه هنا والجاب دي متكونه داخل التايم ويندو او التايم زون اللي السعر بيتحرك فيه بشكل فلويد؟ وده ينقلني لان انا اقول لك ليه الجاب اللي موجوده هنا انا ما ينفعش استخدمها، والجاب اللي موجوده هنا هي بالنسبه لي هي الفاليد للانتري. بكل بساطه لان مش اي جاب بيكونها السعر انا اقدر استخدمها. في ناس كتير هتقول ان الجاب دي صغيره، لا، مفيش حاجه اسمها جاب صغيره وجاب كبيره. في حاجه اسمها ازاي اعمل كواليفاي للجاب، ازاي اختار الجاب اللي ليها نسبه احتماليه توصل ل 90%. بكل بساطه هل الجاب اللي اتكونت هنا هل الجاب دي كسرت ماركت ستراكشر؟ لا، ولكن على عكس الجاب اللي موجوده هنا هي اوريدي كسرت القاع اللي موجود هنا زي ما هتشوف في السلايد اللي بعديها.
لاحظ الجاب اللي موجوده هنا نزلت بشكل فيه زخم، شكل فيه ديسبيسمنت، عملت كسر للقاع اللي موجود هنا، عملت كسر للسوينج لو اللي موجود هنا، وناتج الكسر ده اتكون عندي جاب سلبيه. الجاب السلبيه اللي اتكونت دي كانت مع التحيز بتاعي. طيب التحيز بتاعي ايه؟ التحيز بتاعي سلبي بناء على الفريم اليومي، لذلك بكل بساطه انا عارف القاع اللي موجود هنا ده هيشتغل كانه مغناطيس بيجذب السعر للحركه للاسفل. لذلك كل اللي انا مستنيه ان انا اشوف جاب تتكون في اتجاه التحيز بتاعي، وهو ده الفرق ما بين الكومون جاب والفرق ما بين الفير فاليو جاب اللي انا بستخدمها. لان في ناس كتير مش فاهمه انا ليه بستخدم الجاب دي، وبلاقي الاسئله دي بتجيني كتير جدا جدا جدا. ليه اشمعنى الجاب دي اللي انت بتستخدمها؟ لان انا ببص على حاجات معينه تكون مع التحيز بتاعي، زائد انا عندي 6 سنين خبره في الاسواق، لذلك انا عندي القدره ان انا اعمل كواليفاي للجاب واتعرف على الجاب اللي ليها اعلى نسبه احتماليه. ومش معنى ان انا بتعرف على الجاب الاعلى احتماليه بالنسبه لحركه السعر ده مش معناه ان انا مش بيتضرب الستوب. لاحظ الفرق هنا، لا انا بيتضرب الستوب عادي، ولكن الفكره كلها تكمن ايه الجاب اللي انا اقدر احط فيه الريسك بتاعي، واثناء ما انا بحط الريسك ده انا بكون في الكومفورت زون. دايما مش بفكر هل انا صح، هل انا غلط، هل الجاب دي السعر هيتفاعل معاها، هل الجاب دي السعر هيسيبها، هل السعر هيروح للهدف، هل السعر هيطلع يضرب ستوب. اكيد مش بعمل كده، لان لو التريدنج هيكون معايا بالشكل ده فالتريدنج هيكون مرهق بنسبه 100% بالنسبه لي. التريدنج هيكون بالنسبه لي ضغط جدا على اعصابي، لان انا ما ينفعش ادخل اي تريد واقعد افكر وانا في التريد هل انا صح، هل انا غلط، هل السعر هيضرب ستوب، هل السعر هيروح للهدف، هل تحليلي صح، هل تحليلي غلط. لذلك هي دي الفكره اللي بتخليني اعمل كواليفاي للجاب، اعمل كواليفاي للانتري بتاعتي، ان انا اشوف جاب تتكون كسر ماركت ستراكشر، الجاب دي تكون مع التحيز بتاعي بكل بساطه وبدون لخبطه. لذلك الانتري الطبيعيه بتاعتي هتكون من هنا، الستوب لوس بتاعي هيكون فوق قمه الشمعه السوداء اللي انا بشير عليها. طبعا الستوب زي ما انت شايف هيكون 16 نقطه، والمينيمم للانتري بتاعتي هيكون 30 نقطه كتيك بروفيت. طبعا زي ما انت شايف السعر الشمعه الثانيه الثالثه كان السعر جايب الهدف بالشكل اللي انت شايفه ده، والسعر طبعا كمل كتير جدا للاسفل، والسعر اتوجه للسيل سايد ليكويديتي في نهايه اليوم. لكن مش ده اللي انا بحاول اوصله لك. كل اللي انا بحاول اعمله دلوقتي هو ان انت ازاي تلاقي نفسك، ازاي تستخدم استراتيجي يكون ليها نسبه نجاح 80%. يعني من كل 100 تريد 20 تريد يكونوا غلط، 80 تريد يكونوا صح، ولكن ده لازم يحصل بشكل هيلسي بدون ما تحس ان انت دايما مضغوط، بدون ما تحس ان انت لازم تعمل اكتر. لا، دايما خلي استهدافك بسيط 30 نقطه، استوبك قمه الجاب، ومن بعدها سيب الماركت يعمل اللي يعمله، لان النتيجه في الاول وفي الاخر مش بتاعتك، ولكن فهمك للماركت، اختيارك للانتري هو ده الدور بتاعك. وبكده ابقى انتهيت من فيديو النهارده. هسيبك دلوقتي مع الاختبار ومع الاكسكيوشن لايف على الماركت. بتمنى لكم التوفيق، وبتمنى اكون قدمت لكم معلومه مفيده كده يا رب. طيب زي ما انت شايف ده عندي التوقيت بتاع الساعه 2، هنا الساعه 3 بالشكل ده. لاحظ ان السعر بيتم تداوله داخل نطاق الجاب السلبيه اللي موجوده هنا، لذلك دي الانتري بتاعتي. الستوب لوس بتاعي هيكون هنا، التارجت بتاعي هيكون 30 نقطة، أو على الأقل عند القاع اللي موجود هنا ده هيكون سهل جدا لحركة السعر.